السلام عليكم. ها حنا رجعنا بدرس جديد وحصه جديده ان شاء الله. قبل ما نبداو بحال ديما ما تنساش تابوني وتفعل الجرس باش يوصلك كل فيديو اللي كنحط يوصلك انت الاول، وتخلي كومونتير باش نعرف كيفاش جاكم الدرس وشنو اللي خاصني ندير في الحصه الجايه. دونك اللي حضر معنا جوج حصات اللي فاتوا اننا قلنا وهضرنا على اي حاجه بغيتي تكتبها بالفرنسيه ولا اي جمله بغيتي تنطقها بالفرنسيه. اول حاجه خاصك دير هي تحدد لا فراز ديالك. هذه اللي باغي تكتب واللي باغي تقول تحددها، واش لا فراز ديكلاراتيف ولا لا فراز امبيراتيف ولا لا فراز اكسكلاماتيف ولا لا فراز امبيراتيف. واللي ما عرفش هذا الشيء كاين في الحلقه الاولى، الحصه الاولى، انواع ديال لي فراز اللي كاينين وباش كنعرفوهم دوينا عليهم مزيان. لهذا وقلنا في الحصه اللي فاتت بان الجمله الوحيده اللي كنستعملوها بزاف ولا لا فراز اللي كتستعمل بزاف في حياتنا هي لا فراز ديكلاراتيف، واللي شفناها منهاش كتكون. وللتذكير فقط عندنا لا فراز ديكلاراتيف. لا فراز ديكلاراتيف هي الجمله الخبريه بالعربيه، واللي كنا قلنا باننا الا بغينا نكونوا شي جمله خبريه يعني لا فراز ديكلاراتيف كتكون من ثلاث الحوايج. قلنا كتكون من سوجي plus le verbe plus préposition plus complément d'objet direct ou la complément d'objet indirect. واللي ما فهمش اشنو كتعني البريبوزيسيون اشنو كتعني كومبليمون دوبجي ديريكت، كومبليمون دوبجي ديريكت شنو كتعني السيجي والفيرب، وما عرفش هادشي اللي كنهضروا عليه شنو هو، جات واحد الهضره جديده يرجع للحلقه اللي فاتت راه شرحنا فيها كلشي وعرفنا شنو هو الفرق بين الكومبليمون دوبجي ديريكت، شنو هو الفرق بين الكومبليمون دوبجي انديريكت، وكيفاش نعرف بان الجمله واش فيها كومبليمون دوبجي ديريكت والجمله اللي فيها كومبليمون دوبجي انديريكت، وشنو هو البريبوزيسيون وشرحناه مزيان وشنو كيعني ويمتى كيجي. هادشي كامل شرحناه في الحلقه السابقه. باش نبداو دونك اليوم اشنو غنشوفوا من بعد ما في الحلقه اللي فاتت شفنا شنو هو لي كومبليمون دوبجي ديريكت شنو هو ان كومبليمون دوبجي انديريكت. اليوم غادي نشوفوا شنو معنى السوجي وشنو معنى الفيرب. ياك نهضروا على السوجي. السوجي هي اول حاجه غادي نبغيو نقولوا هذه الجمله على من غنهضر هو السوجي. واش نهضر على بنادم ولا نهضر على راسي ولا نهضر على شي حاجه، يعني كنحدد شنو هي ديك الحاجه. يعني اول حاجه السوجي اما كيكون بيرسون، بيرسون ياك انسان، اما كيكون بيرسون. وهاد البيرسون باش كنحددوه اما كنحددوه بالاسم ديالو، اما كنحددوه بالاسم ديالو يعني حسن محمد حميد كريمه طاهر الجيلاني كنحددوه هو الاول في الجمله، اما كنحددوه بالصفه ديالو طويل قصير خايب زوين قبيح ظريف كنحددوه بالصفه ديالو، اولا كنحددوه بالعلاقه ديالو لا غولاسيون اللي كتجمعنا به خويا ولد خالتي عمي با جدي عمي يعني جميع سميتو، ولا كنحددوه بالمهنه ديالو بوليسي طبيب محامي خراز طباخ. يعني السوجي منين نبغيو نبداو الجمله كنبداو بالسوجي الاول. هذا السوجي اما كيكون اسم يعني اما كنبداو بمحمد كريمه طاهر حميد جلال يونس خالد، ولا كنحددوه بالصفه ديالو هذاك الزوين هذاك الخايب هذاك القبيح هذاك الطويل هذاك القصير مالو هذاك القبيح كيدير لي بيسيز بزاف هذاك الزوين كيدير الحوايج بزاف يعني. ولا كنحددوه بالعلاقه ديالو يعني مون فخير با خويا عمي جدي سي بون. ولا كنحدوه بالمهنه ديالو طبيب هذاك الطبيب المحامي الخراز يعني جميع المهن كنحددو بها. دونك اتفقنا. يعني السوجي عندنا اما كيجي بيرسون يعني شخص، ولا الشخص عنده بزاف ديال الصفات باش كنوصفو به، ولا كيجي عن طريق يعني كنهضروا على شي حاجه ما كنهضروش على البيرسون، نقدروا نهضروا على شي حاجه اوبجي. هاد الحاجه بحالاش مثلا كنقولوا نبغوا نكونوا شي جمله خبريه وغنقولوا طاجين تحرق البارح، الخبز خمر بزاف، الطوموبيل وحلات في الطريق، المرايه تهرست البارح. يعني شنو كتلاحظوا هنا؟ كتلاحظوا انني هضرت على المرايه، طاجين، طوموبيل، الخبز. هضرت على هاد الحوايج شنو هما؟ ماشي انسان، هاد الحوايج هادو حوايج اشياء يعني دي زوبجي. وهاد الاشياء الا لاحظتوا مزيان الطاجين والطوموبيل والمرايه وسميتو هما اشياء يعني كنقدروا نقيسوها يعني كنلمسوها. الطاجين كنقيسوه، المرايه كنقيسوها، الطوموبيل كنقيسوها. سكيلفي اشنو كيعني؟ هذه كتسمى اشياء ملموسه يعني سي ان اوبجي توشابل.
سي بون اتفقنا. يعني اما كيجي سوجي بيرسون يعني شخص، اما كنحددو بالسميه ديالو ولا الصفه ديالو ولا العلاقه اللي كتجمعنا به ولا المهنه ديالو، ولا كيجي السوجي على شكل اشياء كنهضروا على شي حاجه، وهاد شي حاجه اما كتكون توشابل ياك، ولا نهضروا على واحد الحاجه اخرى. دابا بغينا نجبدو شي اشياء انتوشابل يعني غير ملموسه. بحال مثلا كنقول لك انا غنقول لك واحد الجمله خبريه، نقول لك افكاري توسعات بزاف، الاحاسيس ديالي مخربقه هاد الايام، يعني الشعور ديالي ما قدرتش نوصفو لك، مبرزط هاد الايام. يعني هضرت على شنو، علاش هضرت على الاحاسيس، هضرت على الشعور ديالي، هضرت على الافكار ديالي، هضرت على شي حاجه اللي ما كنقدرش نلمسها، يعني كنحسبها وما كنلمسهاش. هذه كتسمى اوبجي انتوشابل. سي بون اتفقنا. يعني خلاصه ان السوجي هادشي كامل في السوجي اما كنحدوه كانه بيرسون، كانه انسان، وهذا الانسان اما كنحدوه بالسميه ديالو ولا بالصفه ديالو ولا بالعلاقه ديالو ولا بالمهنه ديالو، ولا كيكون على شكل اوبجي يعني على شكل شيء. وهذا الشيء اما كيكون توشابل، شي حاجه اللي كنقيسوها ملموسه كتقاس باليد، ولا انتوشابل اللي ما كتقاش، بحال الافكار والاحاسيس والاحتمالات واي حاجه كدور في بالك انتوشابل. سي بون. دونك ملي فهمنا هادشي دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولو نمسحو هادشي بحيث السبوره طويل اما طويله وخصني نكتب بزاف. غادي نحاول نمسحو هادشي ونرمزو ليهم غير بتوشابل وانتوشابل باش نفهموهم. دونك اوكي، قلنا بيرسون، قلنا اوبجي، وهاد الاوبجي اما كيكون توشابل كما قلنا ولا انتوشابل. نتوما ملي تنقروا في الدفتر نقروا داكشي مزيان، انا لخصتها باش تفهموها. دونك دابا غنعطي واحد الجمله مثلا مون فخير حميد البوليسي سافر البارح مثلا، ولا مون فخير حميد البوليسي كيشاهد التلفازه. نكتبوها باش تبان لكم مزيان. مون فخير حميد لو بوليسي regarde لا تيلي. انا مرة لها هكا باش بلا ما نطولش، ما عندناش ماشي مهم هاد لا تيليفزيون، ماشي مهم، اللي مهم هو هادي. اش كنلاحظوا هنا؟ كنلاحظوا انني هضرت على مون فخيغ يعني خويا حميد لو بوليسي. اش كتلاحظوا؟ بان هضرت على خويا اللي هضرت عليه بالسميه ديالو بالاسم لو نون. حميد باردون ماشي لو نون، يعني مون فخيغ يعني لا غولاسيون كتجمعني به، غولاسيون الصفه. هضرت على مون فخيغ يعني بالغولاسيون اللي كتجمعني به. حميد السميه ديالو لو نون. لو بوليسي يعني المهنه ديالو لا فونكسيون بالفرنسيه ياك. غوغارد لا تيلي يعني خويا حميد البوليسي كيشاهد التلفازه. اش كنلاحظوا؟ بان هذا كامل سوجي، هذا كامل يلاه السوجي، الجمله كامله من مون فخير حتى البوليسي يلاه السوجي. عاد باش كيتبع الفيرب يا غوغارد، واش كيغوغارد لا تيلي كومبليمون دوبجي ديريكت. سي بون. يعني اشنو نفهموا من الجمله؟ بان السوجي راه يقدر ما يكونش غير بيرسون و نحددو غير بالسميه ولا غير بالصفه ولا غير بالعلاقه، نقدروا يكونوا كاملين في جمله واحده. هاهي جمله كامله فيها السوجي، فيه بثلاثه، فيه لو نون وفيه لا غولاسيون اللي كتجمعني به وفيه لا فونكسيون. سي بون. يعني السوجي يقدر يكون فيهم كاملين، هذا كامل يعني كله يلاه السوجي. عاد باش كيجي لو فيرب هنايا غوغارد هو لو فيرب، وهنايا لا تيليفزيون هي كومبليمون دوبجي تاعو. اتفقنا؟ هادشي ما بغيتش تنسى، يعني حيت باين ماشي شي حاجه صعيبه. دونك دابا من بعد ما عرفنا بان السوجي كيفاش غادي نحددوه، يعني اما كيكون انسان ولا كيكون اما كيكون شخص اللي نهضروا عليه، ولا كيكون شيء اللي هو توشابل يعني ملموس، ولا انتوشابل غير ملموس. دابا الا بغيت نهضر ماشي على انسان، بغيت نهضر على راسي، غندير واحد الجمله على راسي انا، يعني باغي ندوي على راسي. الا جيت ندوي على راسي انا بيرسون انسان، يعني غندوي الا جيت نقول الاسم ديالي مثلا يونس، الصفه ديالي قبيح ظريف جو سي با. العلاقه ديالي مع راسي شكون؟ انا راسي موا، نقول موا. المهنه تكنيسيان ياك.
مي هادشي كامل فاش كيتختصر السيجي كامل السميه والعلاقه والصفه. الا بغيت نهضر على راسي كتختصر في حاجه وحده، نختصروها جو. بغيت نهضر على راسي كنقول جو. هاد جو بغيت نهضر عليك انت كنقول تشي. هاد جو و تشي اش كيتسموا هنا؟ غادي يظهر واحد السيجي اخر. الا بغيت نهضر فيه على راسي كيظهر واحد السيجي اخر. ما يمكنش نقول انا مثلا انا سميت يونس، ما يمكنش نقول يونس كياكل، يونس كناكل. انا نقول جو مونج، انا كناكل جو مونج. هنا كتظهر واحد السيجي اخر اللي كيتسمى لي برونون بيرسونيل. كتبوا بالاحمر باش يبان. برونون بيرسونيل. هاد لي برونون بيرسونيل اشنا هما؟ لي برونون بيرسونيل هما جو، tu, il, elle, elle. ماشي نفس النطق. هادي il وهادي elle. nous, vous, elle و elle. دونك هاد جو اش كتعني؟ جو هي انا. غنضرب عربيه باش تفهم. ما تضحكش، راه كاين اللي ما عارفش هادشي وكاين اللي ما كيعرفش ينطق جمله خبريه وي كوم يلفو كيفاش يكتبها. جو هي انا، تي انت، il هو، elle هي، nous نحن، vous انتم، elle هم البنات، elle و il البنات و elle هن. دونك elle هما الولاد و elle هما البنات. هادو هما لي برونون بيرسونيل. الا بغيت نهضر على راسي فشي جمله خبريه كنستعمل لي برونون بيرسونيل. مثلا انا كناكل، جو مونج. انت كتاكل، تي مونج. هو كياكل، اي مونج. ما كنبقاوش نذكروه بسميتو، كنذكروه بلي برونون بيرسونيل. اتفقنا؟ هادو كاملين تما كيتعتبروا السيجي، يعني ولاو عندنا ثلاثه ديال السيجي، اما بيرسون، اما اوبجي، اما برونون بيرسونيل. سي بون فاهمين؟ الجمله اللي قلنا اللي غنهضروا فيها على راسنا، انا كناكل، جو مونج. Je mange des couscous, de bananes, n'importe qui. Tu, إلا بغيت نقولك أنت كتهضر مثلا، أنت كتهضر بزاف. Tu parles. Tu parles beaucoup. مثلا je mange، أنا كناكل. أنت كتهضر. Tu parles. كيف كنقولو tu parles français couramment. Tu manges beaucoup. بحال هكا. وكتبقى je mange, tu manges, il mange, nous mangeons, vous mangez. هادشي نهضرو عليه من بعد. دونك دابا عندنا ال وعندنا ال، هو وهي. هاد إل و ال عندهم واحد التعريف اخر عاوتاني، نديروها بواحد الجمله بعربيه باش تفهموها مزيان. عندنا نكون واحد الجمله فيها الاسم مثلا، يعني السوجي بالاسم. الاسم مثلا ناخذ كريمه، ياك؟ نو نديروها بعربيه باش تبان لكم مزيان. عربيه باش تبان لكم مزيان. كريمه، ندير واحد العربيه عندي انا واعره. كريمه مشات للمارشي وشرات الزيت. كريمه نسات ما جابتش الخبز، باش تفهموا مزيان. وكريمه تفكراتو حتى رجعات للدار. وكريمه عاودت خرجات باش تجيبو. اش كنلاحظوا هنا في هاد الجمله العربيه؟ بان كاينه شي حاجه ماشي هي هادي. شنو هي الحاجه اللي ماشي هي هادي؟ ان كريمه ذكرات بزاف د المرات. كريمه مشات المارشي وشرات الخبز. كريمه
نسات ما جابش الخبز وكريمه تفكراتو حتى رجعت للدار وكريمه عاودت خرجات باش تجيبو. دونك هنا في الجمله الفرنسيه ما كنبقاوش نعاودو كريمه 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 ميل دو فوا بزاف ديال المرات. يكفي اننا نحدوها في الاول ديال الجمله بالسوجي اللي هو السميه ديالها ياك. يكفي اننا كنكتبوها في الاول بسميتها كريمه، من بعد ما كنبقاوش نقولوا كريمه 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 كريمه. شنو كتولي هاد كريمه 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 كريمه؟ كتولوا نذكروا ليها بالبرونون بيرسونيل اللي ذكرنا. وهاد لي برونون بيرسونيل اللي ذكرنا ديال جو تي ال ال اللي هي البنت هي اللي غنذكروها بها، غتولي ال ال. سي بون، يعني كنقولوا كريمه مشات تجيب الخبز، و ال يعني نسات باش ما تجيبش، و ال عاوتاني تفكرات وحتى دخلت للدار، و ال رجعت باش تعاود تجيبو. يعني في عوض ما نبقاو نقولوا كريمه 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 كنذكروها بلو برونون بيرسونيل ديالها. سي بون، يعني باش تعرفوا بان السوجي كيتحدد بالبرونون بيرسونيل هما بهادو ال و ال. مثلا دابا الا قلنا كلمه كنعبروا عليها بال. الا كانت مثلا كلمه بليس حميد مثلا، الا كانوا جوج كانت كريم وحميد اللي مشاو يتسخروا ونساو هادشي كامل، باش غادي نبداو نرمزوا لهم؟ ما غنرمزوش لهم بال، حيت هاد ال كنقولها غير الكلمه. عندنا كريمه وحميد يعني هم، يعني غتكون ال. سي بون، هم راه ال، باردون غتكون ال حيت ال هم، حيت كاينين جوج حميد وكريمه. ال ال ياك. الا كانت مثلا كريمه وفاطمه يعني جوج بنات، ما غنديروش هاد ال هادي، حيت هاد ال كتعني يعني هم. دابا كاين جوج بنات كريمه وفاطمه يعني هن ال ديال الجمع. ال سي بون، اتفقنا. يعني قلنا خلاصه بان السوجي يقدر يكون على شكل بيرسون يعني انسان، على شكل شيء يعني اوبجي، على شكل برونون بيرسونيل اللي هما جو تو ال ال نو فو ال و ال. سي بون، اتفقنا. بون دابا غادي نشوفو حاجه اخرى. ملي قلنا بان هاد لي برونون بيرسونيل انواع ديال لي سوجي اخرين اللي هما جو تو il و ال نو فو il ال اللي بالعربيه هما انا انت هو هي هم هن نحن، في الحقيقه ولا في الفرنسيه ديال بصح الحاجه الوحيده اللي كنا غالطين فيها بان هاد جو تي و il ال راه ماشي هما انا انت هو هي. اللي جينا نترجمهم بالفرنسيه ديال بصح، الفرنسيه اش كتقول؟ بان الا جيت نهضر على راسي انا راه ماشي جو، راه موا. خصنا نقولوا موا ماشي جو، حيت ملي كتقول شكون جا؟ موا. شكون يسد الباب؟ موا. شكون يطيب الغدا؟ موا ماشي جو. موا انا اللي طيبت الغدا. دونك جو كتولي موا، تي كتولي طوا، il كتولي لوي، ال كتبقى هي هادي مكتبدلش، نو كتبقى هي مكتبدلش، فو انتم كتبقى هي مكتبدلش، ال اللي هما هم خوتي كيولي او بلوغيال، ال ما كتبدلش. دونك يعني مني ولات هاد الحوايج جداد ديال موا طوا لوي ال نوفو ال او اش كيتسموا هادو؟ هاد الاولين كيتسموا برونون بيرسونيل، هادو كيتسموا لي برونون طونيك يعني الضمائر الشاحته. بالعربيه جينا نترجموها لي برونون طونيك، كيتسموا لي برونون طونيك. سي بون، وهادو في الاصل هما اللي كيتسموا انا انت انتي هو هي. اما هادو امتى كيتستعملوا؟ هادو كيتستعملوا الا كان اوبليجي من موراهم فيرب. اللي كنستعملوا هادو كيولوا غير سوارت، سوارت كيدخلونا للفيرب باش كيورونا. مثلا الا حيدنا هاد انا وانت هو هي بالعربيه خلوها في الفرنسي ياك، ودخلنا واحد الفيرب هنايا جو بارل مثلا، بارل tu parles il parle
elle parle, nous parlons avec ONT, vous parlez avec ONS, vous parlez avec OZ, elle parle. دونك هنا امتى كنستعملوا هادو؟ ملي كيكون الفيرب. الا ما كانش الفيرب جامي كنستعملوا هادو. هنا الفيرب هو بارل، هي كيهضر بارل. ملي كنديروا ديك جو شكون كيهضر؟ هو جو بارل، انا اللي كنهضر. الا درنا تشي راه انت اللي كتهضر، تشي بارل. الا قلنا ال بارل راه هو اللي كيهضر. والا ما كانش الفيرب هادي ما كتبقى تسوى حتى شي حاجه، ما كتبقى تسوى والو، يعني ما كايناش في الفرنسيه. ضروري كتكون جو بلس لو فيرب، كتكون ملاصقه مع الفيرب اوبليجي. هذا كيتسمى برونون بيرسونيل. شي واحد الا قال لك اش كتعني جو، ما تقولش لي انا، جامي انا، ما يمكنش، مستحيل. جو هي انا، حيدها من دماغكم، انا هي موا. هاد جو الا قال لك اش كتعني جو، قول لي سي ان برونون بيرسونيل. وانا راه هي موا. لي برونون طونيك هي موا، طوا، لوي، ال، نو، فو، ال، او. سي بون. عرفنا الفرق بين جو تي وموا، طوا. هادو درس اخر غادي نشرحوه مزيان ونعرفوا الضمائر ديالهم مزيان، حيت كاين بزاف ديال الضمائر وخاصكم تعرفوا الضمائر بزاف كاملين، اوبليجي انكم تعرفوهم باش تكملوا الفرنسيه، حيت الفرنسيه كلها ضمائر. سي بون. دونك فهمنا. الا قالك شي واحد شنو هي جو، ما تقولش لي انا. جو سي ان برونون بيرسونيل، وانا هي موا مع لي برونون طونيك. سي بون، اتفقنا. غنشرحوا هادشي مزيان فواحد الجمله باش تفهموها مزيان. دونك الا جينا باش نبسطو مزيان نفهموا هاد الموا وطوا وجو تي الضمائر لي برونون بيرسونيل ولي برونون طونيك، نديرو واحد الجمله بالعربيه باش تفهموا. الا قلنا مثلا ك هضر، ك هضر، ك هضر، ما تقولش هذا اش كيقرب، انتما غتفهموا علاش. ك هضروا، ك هضروا، ياك. هنا الا جينا نكتبوا هذه ما غنفهموش شنو هي ك هضر، وانما ملي كنجيو نقولوا الا زدنا عليها مثلا ك نهضر، يعني شكون كيهضر؟ انا كنهضر. الا زدنا عليها تا كتهضر، يعني انت كتهضر. الا زدنا عليها هي كتهضر، ولا هو كيهضر، باردون، ماشي نزيدو نون كنهضر، تا كتهضر، انت كتهضر، هو كيهضر، كيهضر، هما كيهضروا، ياك، هن كيهضروا. سي بون. اش كنشوفوا هنايا؟ بان هاد النون والتا واليا واليا اش كيعنيو؟ راه نورمالمون هادو الا ما كانوش ما غاديش نعرفوا شكون كيهضر. حتى قلنا النون عاد عرفنا بان كنهضر، انا اللي كنهضر. حتى قلنا التا عاد عرفنا بانه راه انت اللي كتهضر. سكيل في هاد النون والتا واليا هما لي برونون بيرسونيل اللي هما جو تي ال نو فو ال. سي بون. وينا مثلا ما كانش حيدنا هاد لو فيرب هذا اللي هو تكلم، هضر، يعني البارل بالفرنسيه، الا حيدناه ما غيبقاو يعنيو حتى شي حاجه. هادو ما نعرفوش شنو كاين. هنا فين قلت لك بانهم هادو راه سوارت كيكونوا مع الفيرب. الا ما كانش الفيرب ما كيكونوش هاد جو تي ال ما كيتعرفوش. وليت حيدات هاد كا عاوتاني اللي هي تيرمينيزون. هاد كا راه تيرمينيزون عام سيدي، راه ماشي محطوطه غير هكاك. من بعد تا شنو هو التيرمينيزون، الدرس ديالها بوحدو، تيرمينيزون عام سيدي. دونك ملي بقاو هادو نا تا يا يعني ما عارفينش شنو ما كاين حتى شي حاجه. وهادو هما في الاصل شنو قلنا؟ هما لي برونون بيرسونيل. لهذا هاد جو تي و ال نوفو ال بلا فيرب، الا ما كانش حداهم فيرب ما كيعنيو حتى شي حاجه، حتى بصله. يعني خاص ضروري يكون فيرب باش نعرفوها. حتى كيكون مثلا باغل، ولا كتبنا مثلا كاع الفيرب بوحدو باغل وما درناش جو ولا تي، ما نعرفوش شكون كيهضر. ها هو باغل، كاين واحد الحاجه كتكلم ولكن شكون اللي كيتكلم. حتى كدير ديك جو انا اللي كنتكلم، تي انت اللي كتكلم، ال ولا ال هي اللي كتكلم ولا هو اللي كيتكلم. يعني هادو عندهم علاقه مع بعضياتهم. الا كان برونون بيرسونيل وكان مع الفيرب كيكون عنده برونون بيرسونيل معنى. الا ما كانش مع الفيرب ما كيعني حتى شي حاجه. لهذا فان جو تي و ال ماشي هما انا انت هي راه اللي قلنا قبيله موا و طوا و لوي و ال و نو و فو و او هما لي برونون بيرسونيل. سي بون. كنتمنى تكون فهمتو مزيان. و الدرس الجاي ان شاء الله غادي نهضروا على لو فيرب، نعرفوا شنو هو لو فيرب وكيفاش كيتصرف حتى هو. والخلاصه بان لا فراس ديكلاراتيف ديال هادشي كامل اللي كنا كتكون من السيجي
او لي فيرب لو برونون الكومبليمون دوبجي تاع الكومبليمون دوبجي انديريكت. هضرنا اليوم على السوجي وعرفنا كيفاش نحددوه، اما بشخص بيرسون يعني بالسميه ديالو ولا بالعلاقه ديالو ولا بالمهنه ديالو، ولا كنحددوه بشيء اللي هو يعني اوبجي طونيك ولا باردون اللي اوبجي ملموس يعني توشابل، ولا اوبجي غير ملموس يعني شيء غير ملموس يعني انتوشابل. ومكننا نحدوه باللي برونون بيرسونيل وعرفناهم شكون هما جو تو ال ال نو فو ال ال، ولا باللي برونون طونيك اللي هما موا توا لوي il elle nous vous ou elle. سي بون اتفقنا. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان، وكنتمنى الشرح يكون مبسط ومفهوم لكم، وانتظروا الحصه الجايه غتكون مهمه بزاف فيها لوفير وفيها لي كونجيكسيون ديال بصح حتى هي غادي كندخلوا في التشهر. الا لاحظتوا ان الدرس راه طويل حاولت نختصر فيه، حاولت نبسطو باش تفهموا مزيان باش ندوزو للمعقول. وهذا الشيء راه كاين اللي ما كيعرفوش، ماشي كلشي كيعرف جوتي ال شنو كيعنيو وشنو يمكن كتستخدموا وعلاش هما، شنو الفرق بين جو وبين موا. لهذا درناهم. حاول دير الدرس باش تفهموا مزيان، وما تنسوش ابوني وبارطاجي الفيديو مع صحابك باش هما يستافدوا تعمل فائده على الجميع. وكتب كومونتير مادام تفرجتي الفيديو ما فيها باس كتب كومونتير، قول كيفاش جاك الدرس، اشنو فهمتي منه، واش شي حاجه ما عجباتكش نحاولوا نبدلوها، واش شي حاجه جاتك ناقصه غنحاولوا نديروها، شنو بغيتي تفهم في الحصه الجايه، شنو الموضوع اللي بغيتي نهضر، شنو الدرس اللي باغي تفهموا الحصه الجايه. فهمتي باش نعرفش انا بانكم كتفرجوا وكتكملوا الفيديو، ماشي غير كتبداو وكتقطع. ما كنلقاش لي كومونتير بزاف، كنلقى مشاهدات بزاف ولكن لي كومونتير ما كاينينش بزاف. سي بون ما فيها باس دير جيم ودير كومونتير ودير ابوني، ما تاخذش من وقتك بزاف. ونهاركم مبروك والسلام عليكم.